السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. ما شاء الله. ما شاء الله. ألم يروا أنا جعلنا الليل ليسكنوا فيه والنهار مبصرا. سبحان الله. إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. سبحان الله. ويوم ينفخ في الصور ففزع من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله. سبحان الله. وكل أتوا داخرين. سبحان الله. ما شاء الله ما شاء الله. ويوم ينفخ في الصور ففزع من في السماوات ومن في الأرض ففزع من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله. وكل أتوا داخرين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم يروا أنا جعلنا الليل ليسكنوا فيه والنهار مبصرا. سبحان الله. جزاكم ما شاء الله. إن في ذلك لآيات
ويوم ينفخ في الصور ففزع من في السماوات ومن في الأرض ويوم ينفخ في الصور ففزع من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله. ما شاء الله. نعرة التكبير، نعرة التكبير. عصمة القرآن الشيخ عمر التباريشي. ما شاء الله. بارك الله ما شاء الله. سبحان الله. ما شاء الله ما شاء الله. وكل أتوا داخرين وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. سبحان الله سبحان الله. صنع الله الذي أتقن كل شيء. سبحان الله. إنه خبير بما تفعلون. سبحان الله. وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب صنع الله. نعرة التكبير، نعرة التكبير. ثاني رسالة، ثاني قرآن، عظمة القرآن. نعرة التكبير. ما شاء الله ما شاء الله. صنع الله الذي أتقن كل شيء. سبحان الله ما شاء الله. جزاك الله. سبحان الله. إنه خبير بما تفعلون. سبحان الله ما شاء الله.
فله خير منها من جاء بالحسنة فله خير منها وهم من فزع يومئذ آمنون. سبحان الله. ما شاء الله. الله أحسن الجزاء. سبحان الله. ومن جاء بالسيئة فكبت في النار هل تجزون إلا ما كنتم تعملون. إنما الذي حرمها. بارك الله. इंशाअल्लाह अब जरा खुल के दाद दे इंशाअल्लाह नारे तकबीर लगाए नारे तकबीर रिसालत हिम्मत कुरान कुरान الشيخ عمر الدماريشي الشيخ عمر الدماريشي الشيخ عمر الدماريشي جمهورية مصر. إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء وله كل شيء وأمرت أن أكون من المسلمين وأن أتلو القرآن. فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه. سبحان الله. سبحان الله. ومن ضل فقل إنما أنا من المنذرين. ما شاء الله. وقل الحمد لله. سبحان الله. وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها وما ربك بغافل عما تعملون. سبحان الله. وما ربك
ربك بغافل عما تعملون بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم طاسين سبحان الله تلك آيات الكتاب المبين جزاكم الله ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله سبحان الله تلك آيات الكتاب المبين نتلو عليك من نبأ موسى سبحان الله سبحان الله نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون ما شاء الله إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا ما شاء الله وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ما شاء الله جزاكم الله يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين سبحان الله ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين سبحان الله سبحان الله جزاكم الله ونجعلهم أئمة ونجعلهم